أن واحدة من التوفيقات، وهذا توفيق خص الله به أهل العراق في هذا الزمان والشيعة بشكل خاص في العالم، مجالس الشورى على الحسين عليه السلام. والله العظيم أقسم وأنا مطمئن من كلامي، الشور يصنع أنصارا للحجة عليه السلام. أذكر لك تاريخ الشور، صلوا على محمد وآل محمد. حتى هذا اللي يجي بلا علم ولا فهم ولا دراية وقال لك هذا الطور مو عراقي، لد على حلقه، هذا جاهل. حبيبي، الشور أول ما أسس سنة 1983، احفظ مني، أول مجالس الشور عقدت في العالم الشيعي بشكل عام، وفي إيران بشكل خاص، وفي مدينة قم بنحو أخص، هي في سنة 1983. طيب، وأول رادود قرأ شور هو الرادود العراقي حسين الكربلائي، اللي الآن هو رجل كبير ترك خدمة الحسين عليه السلام. ليش؟ لأن بعد مجالس العزاء في شهر محرم من تلك السنة، باعتبار أهل العراق بين من بعد وبين من هجر وبين من سفر، فقلبهم مجبور على الحسين اللي يعيش في جيرة الحسين فترة صلوات الله عليه ويبعدوا عن جيرة الحسين. هذا حالة مو حال أي إنسان آخر، هو اللي يتعلم على مجالس الحسين يتكهرب بذكر الحسين، مو النابل يزور الحسين صلوات الله عليه وشوف زيارة الأربعين والشعبانية وغيرها وغيرها. كان غير العراقيين إذا انتهى المجلس اللطمة تنتهي مع آخر بيت، لكن العراقيين اللي كانوا بالذات في حسينية دار الحسين، وإلى الآن في قم اسمها حسينية دار الحسين عليه السلام، العراقيين اللي قلبهم مجمور على الحسين ما يسكتون. فالرادود يخلص قصايد، الرادود حسين الكربلائي ما عنده قصايد، فيبدأ العراقيين حرقة وتبدأ حسرة وتبدأ نعم فورة في القلب، ويضربون على الصدور والوجوه والصوت حسين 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 حسين، حتى الرادود يفقد ويجي يقعد بنصهم ولا كلمة سوى كلمة شنو؟ حسين. مرة مرتين عجب الرادود الطور، راح الرادود قال للواحد شاعر، قال له ولك هاي العراقيين سووها، انا هاي قاري مجالس مثل هيشتار هذا يهز كسب العالم، فألف لبعض القصائد صاحبة المقاصير القليلة، وبدأ أول مجلس شور في هاي الأيام. كان السيد جوار ذاكر قدس الله نفسه الزكية طفلا صغيرا، ولما سمع بلطم العراقيين وسموهم العراقيين باعتبار بيرام فسموه باسم إيراني حتى الكل يفهم هالاسم، سموه شور. والشور إلها معاني، واحد من معاني الهيجان، واحد من معاني الشور يعني مالح، ملح المجلس هذا الطور، مجلس ما بيهيش لطم على الحسين ما صيخ، زاد ما بيه ملح ما يوم. قال إمامنا وسيدنا ومولانا جعفر بن محمد الصادق صلوات الله عليه: من صلى على محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله صلى الله عليه 1000 صلاة في 1000 صف من الملائكة، ولم يبق شيء مما خلقه الله عز وجل إلا وصلى على ذلك العبد لصلاة الله عليه وصلاة ملائكته. الغرض فالشور عراقي ابن عراقي، فسموه العراقيين بيران شور، لأن الكلمة الفارسية حتى تمشي هناك، والشور يعني مالح
والمجلس المابي هذا اللطم ماسخ كالطعام الذي لا طعم له. ويأتي كلمة شور أيضا تأتي بمعنى الهيجان، وكلاهما وجهان لعملة واحدة. فالشور عراقي لا إيراني ولا من غير العراقيين، وهذا بفضل مجالس مولانا الحسين صلوات الله عليه. سيد ذاكر محمد جواد ذاكر قدس الله نفسه كان متأثرا بعزاء العراق، وجاء إلى هذه الحسينية دار الحسين عليه السلام في مدينة قم، وتعلم من العراقيين هذا الطور، وذهب إلى الشعراء فكتبوا له وقرأ على الطور، واشتهر السيد جواد ذاكر رحمة الله عليه بهذا الطور وبهذا الأداء الرائع قدس الله نفسه الملكوتية. فالشور عراقي مولانا، وهو نابع من حسرة وثورة لأنصار وأحباب مولانا الحسين صلوات الله عليه. حزنا عليك يا مولانا يا أبا عبد الله. هاي الحسرة التي لا تنتهي، وهذه الحسرة التي لا تضمحل ولم تزدد إلا أكثر من أي وقت في أي زمان وفي أي مكان. واحد أذكر حالتين، أن واحدة من التوفيقات، وهذا توفيق خص الله به أهل العراق في هذا الزمان والشيعة بشكل خاص في العالم، مجالس الشور على الحسين عليه السلام. والله العظيم أقسم وأنا مطمئن من كلامي، الشور يصنع أنصارا للحجة عليه السلام. أذكر لك تاريخ الشور، صلوا على محمد وآل محمد، حتى هذا اللي يجي بلا علم ولا فهم ولا دراية وقال لك هذا الطور مو عراقي لد على حلقه، هذا جاهل. حبيبي، الشور أول ما أسس سنة 1983، احفظ مني، أول مجالس الشور عقدت في العالم الشيعي بشكل عام، وفي إيران بشكل خاص، وفي مدينة قم بنحو أخص، هي في سنة 1983. طيب، وأول رادود قرأ شور هو الرادود العراقي حسين الكربلائي، اللي الآن هو رجل كبير ترك خدمة الحسين عليه السلام. ليش؟ لأن بعد مجالس العزاء في شهر محرم من تلك السنة، باعتبار أهل العراق بين من بعد وبين من هجر وبين من سفر، فقلبهم مجبور على الحسين اللي يعيش في جيرة الحسين فترة صلوات الله عليه، ويبعدوا عن جيرة الحسين. هذا حالة مو حال أي إنسان آخر، هو اللي يتعلم على مجالس الحسين يتكهرب بذكر الحسين، مو النابل يزور الحسين صلوات الله عليه وشوف زيارة الأربعين والشعبانية وغيرها وغيرها. كان غير العراقيين إذا انتهى المجلس